شوف. ديروا fiche technique، ديروا fiche fiche technique. technique madame. هنايا. عندي. ديروا البالكون. نديروا البالكون، voilà، يعطيك الصحة. ديروا fiche technique. D'accord. ديروا un balcon. بالكون. وما ديرش باش ما ديروش بالحديد. ها. Non، ما خدموا. لا، لا. jamais. لا، لا، غالي. في اسماعيل l'entretien chaque année. لا لا، ديروا en béton. En béton شابين هذوك، c'est juste à chercher، لا لا، voilà. كيما راهم يديروا في الديار. كيما هذا، لا. ديروا simple حطوا تما وديروا ال revêtement هنايا، les kiosques ولا حاجة واحدة اخرى. ان شاء الله مسيو. ان شاء الله. Même s'il faut نخدموا par tranche. Voilà, par tranche monsieur الوالي. شوف. Voilà. ليه واش يجي ليه talus هذا؟ حنا مسيو الوالي بالك هذا يصرى له كيما تاع les 2000 فوكا. باش داروا؟ Béton projeté. Projeté. Projeté، ايه، هنا فيه. قلنا هكذا. ايه، خاطر باش تكمل مسيو الوالي، كلام كل كبير، باش يكمل la promenade، parce que هي les Voilà, voilà. Donc لازم il doit libérer شوية le terrain، يدير béton projeté. دخلوها في la fiche technique. دخلها مسيو الوالي. دخلها، ايه. Fiche technique قالت تخدم هذا ال premier البالكون هذا. خدم هاد la partie، هذه هي الاولى هذه. تحت تخدمها. هذا dégagement. هاد la partie، ايه، ما ولهي. هذيك. ولهي، c'est tout، هذا ما كان، ومن بعد يبان. من بعد يبان. شباب. ان شاء الله. هيا.